بمسرة مصحف قدوس كلهم زم حج زلو زرق دق سب كاب حرق ولدو نو ثلاثة دق نو سيم كامن يافيتن زموزيم إذا يوم تصلمت سبات ونزل تقالوا لخوينهم حرق ولدو تصلمتين ندحريت مدسيلنا مسن رئي ناب حدا خاب دق نو زخونه كاميز وصدنا سيمن يافيتن أحوات كام كوينهم نسماوان مالت أعراب أيهود سوريان كالوتني وكلو حرق ولدو ياري دمان نيوروباوانن إيسيوانن زوكلي مصحف قدوس نكام كما أبو أفريقيانن كالوت سليم زحبرو محزابن غيرو يقربو سمو أب قدوس مصحف بتداغامي مس أفريقيا تتحيزو خلعلن كله أما مزمورو داويد دما مستنتوان قبصاوان تتحيزو يلعل أنفردك كام بتداغامي ناو أفريقيان زملكتي بتوساخي اتكام زبل سمن بعلو بإبرايست أرامايكن كالوت انتان أنقواتاتن سليم ويزنا دادا زبل ترغم اللو إذن ما نحبر صغرون قربتون زغلس حبريب أبز فترة معرف عصرته بزعب حرق ولدو كام بزرزر تصحيف نرغبه أبز مصحف اتنبو بزحات أفريقياوان كوشن نتبو قبصايان زخونه مصرايم يتاصو أبز نردو زلنا عرباوان سوراوان أيهوداوانن بمصرايم يصور مخانومي اتبخر ودون كام زخونه كوش نيرتاوانن إثيوبياوان حويسكا نبزحات أحزاب أفريقيا كالعل زخالي زوم نهجي إثيوبياوانن إرتراوانن نوباوانن مالت نهجي سوداناوان قدم بنقسنت كوش زفلطو زنبارو حزب خوينوم حدا مبقول دمالو ازيوم ازيما قدس حزبتاتن هاغراتن خوينوم مبقولوم دحريت مزفتش ناب كوش زملسنا انتم كابت زي موزز ولات كوش زخونه نيمرود مصيوم تباهيلو زمنالوم حزب سماريا كابناي قدم بابيلون زمصو مخانوم يزمن توساخي خابدو بهند زمصو خمون كاب كم بعل مالي إرترا كينيا كونغون غاونن زمصو حزاب ناي كوش زري خمزخون ينقرلهم أما مصحف قدوس إزكوش زبل سم بزوح جزء مس إثيوبيا سودانن إرتران تتحيزو زمت خوينو نتي إثيوبيا مالت ألم مالت زبل قال أقول حيري كنانن مصرايمنون دك خاميم مصرايم أبوت انتان قبصايانن كالوت بزحات أفريقياوانن كم زخونين قرل سماوان حزبي كم بعل عرباوان عرب إسرائيلاوان مس قبصي كم مصرايم خوينوم يقلصو أما مزمور داويد معرف سبعان شمونتن فود حمسان حدن نبزلو بخور قبصخا نتوم بخور حيلي عبدو كانت كام وقعم بمبال اكزابير عب قبصين بخور ولود زبالة 5 وقع ينقرنا كان بتوساخي فاط استبهالة دحري مصرايم دستوالده ولادو نيروي فاط زبل سم قرص مريت زبل ترقم زلو غينو نتوم أفريقيا زلو هدن تهزبد ما يوكل فاط عبوتهم تصلمت الليبيوانن كالوت بزحات أفريقياوانني بزحات سبات نتاب زفترات معرف تشعات زلو مرقم كم قوقيات تراغو ما غيرو ميريوه أبز معرف إنه سخيرو ترايو مسكونه كام ودو كم توم كالو تحواتو أب كندز آليو نتترايز نبرا أكالو ريو كم سحاون زكشا مشون نري انت هنا زي صحوف بالسفل عليه من قد ترقوم يخيلي نوهن حدا خاب دك خامز خونه خنان رقمو ولا قوة تكبرات نوه استغانن انت مسألة أبتو وان نبوخات زي مخبار كساب كنديانو وار خامز خونه صبو مردات ينيرو بتقدم حجزائي زي فلت صمع ويني خيفلت ايو سكر كيلو بزد ما يوي تاخذ زي كاله مصحف قدوس مسرت زهبو حرق ولدو نكوش مصرايمن فاطن مس أفريقيانن كالوت بزحات أحزابن يتحزو كابزيوم نقبصاوان إثيوبيانن كالوت أفريقيانن هاغرات يركبو انت هنا نزان تابت زلو تاريخاون بهلاون تفستو تردو تزحش منقديو مصحف قدوس نتو انكو تاريخاوي وي سنت انتاو منچ حزب أفريقيا زغلص أيكونن مهوران تاريخ كاب استفلاليو مدايات مالت قوانقوا جينيتيكن أفاو تاريخاتن بمرمار نتستحاوسه تاريخ دق سب ناب حدا خمصو صيرمه بزعبا حلوف زلنا فلطونا تغاير يمصب مهلاو كاند داساسن زرباتن مكياد نبقول سدتن بهلاو معبالتات أفريقيانن صلمت أحزابن زلنا رديت كان معبل نغل بتام مصحف قدوس تصحيف زلو مسرت بمقبار حزب أفريقيا استرق مهزبيل كامدمدام غوغيات ترواغمان رديتن زبي بتام مصحف قدوس ترقي مزلو سب كنان ودو نكام منبر نبملو حزب أفريقيا زوك لايكونن اتي أبو أفريقيا اندو هندن تواهيلو زمان اللوكام قدمتن عالم زتفا على الله استولدن مسكالوت سواتا وداديركا اتزنوحا هيوت زنبرني نحم شاين ولدو خرقي عدل زرهبوني لكا خم حوسيم كامون شدشة ميتي ويلعلي عامتات بهوت كم تسنحي زمن ولاكوا مصحف قدوس نصور عدما كام تزي نقرنا كابي شدشة ميت عامت كم زنبرقني إما كان بلك عبي كم استغبرن تصور حبريتا كوانت زيل السفل عليه يخلص حساباتن مصنعتاتن جن السفل عليه بوتاتات حبرو قالوا قنات مقابرو أبي تيبياوي
ኣብ ኑቢያ ማለት እዛ ናይ ሕጂ ሱዳን ከም ዘሎ ይገልጹ። ካልኦት ድማ ኣብቲ ሱመራውያን ዝነበሩ መሶፖታምያ ከም ዝኾነ ይገልጹ። እንተኾነ እቲ ዓብላሊ ርድኢት ካብ መቓብሩ ኣብ ኣፍሪቃ ብፍላይ ድማ ኣብ ኢትዮጵያ ወይ ሱዳን ከም ዘሎ ይዝእመን። ገለ ወገናት ምናልባት ኣብታ ብዙሕ ጥንታውያን ምስጢራት ሓዚላ ትርከብ ግብፂ ክህሉ ይኽእል ኢሎም እዮም ዝኣምኑ። መጽሓፍ ጁብሊ ብዛዕባ ዳሕረዋይ ዘመን ካምን ሓረግ ወለዶ ኖህን ዝኾኑ ያፌትን ሴምን ተወሳኺ ሓበሬታ ይህበና። እዚ ጥንታዊ መጽሓፍ ኣይሁድ ዝኾነ መጽሓፍ ጁብሊ እቲ ንእሽቶ ወዲ ከነኣን ኣብ ምድረ ሴም እዚ ብዝሕጂ እዋን እስራኤል ተባሂሉ ዝፍለጥ ዘሎ ቦታ ክነብር ምስ በሎ ዝተሰምዖ ደስ ዘየብል ስምዒት ይገልጸልና። ብመሰረት መጽሓፍ ጁብሊ ካም፣ ኩሽ፣ ሚስራይምን ካልኦት ደቁን ከነኣን ኣብ ግዛኣት ሴም ንኽትከውን ዝወሰዶ ስጉምቲ ኣይደገፍዎን። ምክንያቱ መሬት ኣፍሪካ ንሓረግ ወለዶ ካም ዝተወሰነ እዩ ዝብል እምነት ነበሮም። ኣንጻርቲ ዝመጾ ተቃውሞ ከነኣን ኣብታ ዝመረፃ ምድሪ ንኽነብር ወሰነ። ኣብ መጽሓፍ ጁብሊ ከም ዝተገልጸ ካም ድሕሪ ትዕልቕልቕ ኣብ ምድሪ ንመጀመርያ ግዜ ከተማ ክሃንጽ ዝኸኣለ ሰብ ከም ዝኾነ እዩ ዝነግረና። ነታ ከተማ ድማ ስምታ ዝፈትዋ ሰበይቱ ሜልቴምላክ ኣውጸላ። መጽሓፍ ቅዱስ ኣዝዩ ኣገዳስን ዝተሓላለኸን ዛንታ እዩ ዝነግረና። እንተኾነ ነቲ ዝተጻሕፈ ዛንታ ብጉጉይ መንገዲ ከይንትርጉሞ ኣዝዩ ልዑል ጥንቃቐ የድሊ። ክቡራት ተኸታተልቲ ቡፌሪ ንሎሚ ሒዘልኩም ቀሪበ ዝነበርኩ መበቆል ጸለምቲ ህዝቢ ብዓይኒ መጽሓፍ ቅዱስ ብዝብል ርእሲ ዝቐረበ መደብ ነይሩ። ነዚ መደብ ፈቲኹሞ ክትኮኑ ተስፋ ይገብር። እንተፈቲኹሞ ላይክ ግበሮ፣ ሼር ምግባር ድማ ናብ ካልእ ኣካፍልዎ እናበልኩ ጽባሕ በኻልቲ ተስፋ ክንራኸብ ኢና። ክሳብ ሽዑ ድማ ኣብ ዘለኹሞ ሰላም ጥዕና ቅሳነትና ተመነኹ ሰናበተኩም። ቻው